اصلا انا في حاجه كده كنت عايز اقولها لك. وانا كمان في حاجه عايز اقولها لك. طب قول. ايه كنت عايز فلوس ياض ولا ايه؟ لا يا عم فلوس ايه؟ فلوس ايه بس يا صاحبي؟ الله يبارك لك. بقول لك يا صاحبي. ها؟ انا اسالك سؤال بس عايزك تجاوبني عليه بمنتهى الصراحه وحتى الاخوه اللي بينا جدع. لا ما تقولي صلاح. هو انت في حاجه بينك وبين قصدي يعني قصدي ويعني يا صلاح ما تقول انا اخوك كبير يالا انت مكسوف مني ولا ايه؟ ورد يا جابر. مالها ورد؟ بحبها بس ما اعرفش هي بتحب مين. قول لي بقى انت كنت عايزني في ايه؟ لا يا اخويا مفيش حاجه. ايه صوت الزغاريد دي؟ يلا صلاح في ايه تحت؟ اللي بتعمليه ده هيخلي البيت يولع. ابوكي لو شافك كده هيتبهك. انت عاوزه تعملي فينا ايه يا بت؟ يا رب مش عايزه اتجوز انا حره. حرام عليكوا بقى. حرمت عليكي عشتك. ده عاشر عريس ترفضيه. عايزه الناس يقولوا عليكي ايه؟ عانس ولا معيوبه؟ بقول لك ايه؟ احنا صبرنا عليكي ياما. خلاص يا خالتي هي دلوقتي هتهدى. البت دي تغسل وشها وتلطخ وشها بشويه احمر عشان تخرج للناس اللي هيباركوا لها. انا مش هخرج لحد ولو غصبتوا عليا هولع في روحي. وريحك وارتاح من الدنيا دي كلها. ده انا اللي هولع فيك. خلاص يا خالتي والنبي عشان خاطري انا هخرجالك لحد عند الجاهزه وزي الفل. خليها تخرج على طول عشان ابوها ما يحسش بحاجه. اوعي ده لعبانات مرق. وبعدين معاكي يا ورد دول خلاص قروا الفتح مش هتجوز لو حتى كتبوا الكتاب. الف الف مبروك يا معلم عمران. ربنا يتمم بخير يا سيدي. مبروك يا استاذ عماد. ربنا يخليك يا مولانا. خير البر عاجل. عايزين نعجل بالفرح بقى. ان شاء الله ان شاء الله يا رب. خير يا حاج عمران. ولا سيد تعالى عمر يا حاج. اسال الاستاذ جابر والاستاذ صلاح شربات. احلى شربات لاحلى جدعان في العالم كله. يلا بينا بقى مولانا نوزع معاه. يلا بينا. هو ايه اللي حصل يا حاج عمران؟ يا سيدي النهارده قرينا فتحه اختك ورد على الاستاذ عماد. ربنا يتمم على خير ان شاء الله. الله يخليك. عقبالكم يا اولاد. الحقني يا حاج الحقني. البنت وقعت من طولها. ايه يا ام خالد؟ ربنا يستر يا رب. ربنا يستر يا رب. يا واد يا واد ودي بنت علينا يا واد. يا بنت استحي يا بنت لامك. في ايه؟ في ايه؟ يا واد في ايه يا حاج عمران؟ وفجاه سمعت عطاء. استحي يا بنتي. استحي يا واد. استحي يا واد. استحي يا بنت عمران. استحي يا بنت. استحي يا واد. ها؟ مستورة؟ مستورة يا ابني سيبني يا ورد. ورد ورد يا ورد ورد يا ورد يا ورد شيل معايا شيل معايا شيل معايا قوم معايا قوم معايا قوم معايا يا ورد يا ورد هبي خلاص تعالى صلاح افتح الباب يلا صلاح افتح لي الباب يلا بسم الله الرحمن الرحيم يلا اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش ات ما تخليش حاجه تفوتك.